لا بد أن يكون الطبيب حاذقا في الطب غير المتطبب. عندنا طبيب وعندنا متطبب. الطبيب هذا هو الذي يحصل به الفائدة بإذن الله، وأما المتطبب فهو الذي يفسد الأبدان. ولهذا قالوا يفسد الدنيا 4: نصف طبيب، ونصف فقيه، ونصف نحوي، ونصف متكلم لعلم الكلام، يعني هذا اللي يفسدون الدنيا. نعم. فاعلم أن للغناء خواص لها تأثير في صبغ القلب بالنفاق ونباته فيه كنبات الزرع بالماء. يكفيك أن من ابتلي بسماع الأغاني ما يرتاح لسماع القرآن. إذا جاء برنامج القرآن والتفسير والأذكار والعلم النافع أغلق المذياع، وإذا جاء وقت الأغاني فتحه وأقبل عليه والعياذ بالله، صار يصب في قلبه من النفاق ما لا يعلمه إلا الله. نعم.